كوكو لي في صباح الخير، جيسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم اليوم ان شاء الله فلوق بغيت يكون يوم كامل معايا كيما تشوفوا. ان شاء الله كيما تشوفوا كي 8:30 نوصل ان شاء الله ولدي المدرسه لاخاطرش رجعوا، ومن بعد ان شاء الله المهم بشوي بشوي ان شاء الله تعرفوا وين جهه راح نروح. ليكول سي جوست لا، هو هنا بلا الكوتينه تاعو. المهم راكم معايا ونقول لكم ا سويت. كيما تشوفوا البنات حنا اليوم عندنا البرد المطر، دوكو حطيت ولدي في المدرسه كيما تشوفوا كيما شفتوا. ولهنا ان شاء الله الحاجه الاولى اللي راح نديرها هي نفوت عند لا فارماسي. راح تقولوا علاش الماسك، انا توجور باسكو شوي انسانت بالحمل لازمني ديما الماسك. المهم انا نفوت دوكا عند لا فارماسيان باش تهز لي القيس تاع واحد لي با هكا، هذاك نديرهم على جهه لا طونسيون. المهم بقاو معايا. كيما تشوفوا خرجت من عند لا فارماسيان. ليسونسيال بور لي با ان شاء الله هزت لي القيس على غدو ان شاء الله نجيبهم. هما ملاعل كيف البنات ان شاء الله. من بعد كيما قلت لكم ندير فيديو ونشرح لكم كامل. دروك ان شاء الله نروح. بغيت نحوس على كاش لبسه باش نشريها باسكو السنه ان شاء الله ما نشريش بزاف حوايج. لا غروسيس تو ديجا ان شاء الله ما بقاليش بزاف. المهم نمشيو معايا وحوسه ان شاء الله. بغيت نشرب قهوه باسكو دوكا رجع كلشي كيما كان محسوب، وراكم معايا.
البنات كما تشوفوا خرجت من مونوبري. انا شيت ان شاء الله بخي كي نرجع للدار راني نقول لكم واش شريت. ودوك ان شاء الله ديريكسيون عند الطبيبه لقطاش عندي لاشيا رونديفو و ميم طون لازمني هذاك نفوت باش نشوف مع لو ميدسان تريتون تاعي لقطاش العشيه عندي مع الجينيكولوج. بقاو معنا بقاو معايا. علي اليوم غير الجري وصافي. غوليفي كما تشوفوا. دوك ان شاء الله نروح نجيب ولدي من المدرسه. مي باغ كونطخ نفوت لهنا لا بولونجري نجيب غير ساندويتش باسكو العشيه ان شاء الله لا كتب ربي. هذاك بغيت ندير لا تاكلياتيل لي راكليت. خليكم معايا. البنات كما تشوفوا جبت ان ساندويتش طون. اتوندي ولدي عنده البيتزا هو وباباه. دوكو نروح لهنايا المدرسه. شتو غير جرى البنات جري. المهم انا ان شاء الله نجيب ولدي. عندي ان اوتر رونديفو ان شاء الله 15h30 مع لا جينيكولوج. شتوني غير ساندويتش. مازلت ما عنديش هذيك الشهيه بزاف ميم في لو بوا ما تزيدش بزاف مع لا غروسيس. انا نجيب ولدي ونعاود ثاني نرجع عندكم. البنات جبت ولدي هذاك ميم طون عطاوني كونفوكاسيون بور فيزيت ميديكال. هذه يديروها هذاك يديروها باغ اكزومبل. لا طاحت تبلت. يديروها ديما البنات. واش يعجبني لهنايا عندهم يسويفيو باغ اكزومبل لونفون تاعهم كامل. المهم لي فيزيت ميديكال يديروها شاك 3 موا يشوفوا الطفل واش كان واش ما كانش. كوكو لي في انايا دخلت جوست نعت لكم واش شريت باسكو ابخي عندي ان شاء الله رونديفو مع الميدسان تاعي. دوكا لهنا ان شاء الله 10h. نعطيكم جوست واش شريت من مونوبري. لا فيريتي ما بغيتش ندور بزاف. جي بري دي باسكيت كوم سا. شوفوا البنات ملاح يديروا 30 اورو. جي بري 40 تايا نورمالمون انا نلبس 40 بصح شتو مع الانتفاخ وكامل. راح تقولوا لي علاش ما ديريش دي صندال مي جو بريفير كوم سا. لي صندال جي كوموندي سور انترنت سا برون دو طون باش يوصلوا. جي بري هذه كيما نقولوا هي غوب مي انا نديرها ان شاء الله ان تونيك. هيا كي بلو كبيره عريضه ان شاء الله حتى هي من لولا بلي مونج. لو بري تاعها دايره لو بري 45 اورو. او ميم طون البنات جي بري نقولوا كريم سولير ضد الشمس. جبت 50 اس بي اف خاصه البنات المراه الحامله. مع على بالي انا هذه ان شاء الله هذه السمانه تكون ما تكونش الشمس مي هي مليحه باش ابخي ما تخرجش هذيك الدسه. او ميم طون جي بري دي با هذا كنا طوندون حتى كي يجيو الدواعي اللي كومونديتهم عند لا فارماسي. المهم البنات نقول لكم ا توتالور. دوك ان شاء الله نستراح شويه ونعاود نرجع لو رونديفو تاعي ا 10h45. علي بالسلامه. غولي في كيما تشوفوني خرجت عندي دوكا رونديفو. راني روطار فاياني وصلت. هاني جو رونطري. كوكو لي في بعد ما دخلت للدار شتو كان نهار طويل. ارتحت ومن بعد وليت ديريكتومون باش ندير العشاء. قلت لكم راح ندير ان شاء الله دي غاكلات. هذيك لاباراي تاع الغاكلات. ولهنايا البنات الصدر تاع الدجاج بعد ما رحيتو درت فيه الثوم والبيرسيل والذوبه تعرفوا نتاع كومي سابيل باش نديرو هكا كفته ونشويوها.
على لاباراي بعد. كما تشوفوا لهنايا راكم تعرفوا الهيتات عندي الفخوماج البنات تاع لا غاكلات، هذا اللي راكم تشوفوا فيه، وهذه لاباراي هي اللي من بعد ان شاء الله نعطيكم كيفاش. وميم طون رافقت معها لا سالاد، درت غير سالاد نورمال بالعظام والاخر مع لا فينيغريت هذه ما شاء الله. هاني بعد ما درتهم دي بولات، ماشي دي بولات هكا شو كيما نقولوا قرصات صغار باش يسهلوا ان شاء الله نشويهم. ولهنا بعد ما وجدت لا طابلو درت لاباري تاعي تبدا تسخن، نبداو نحطو، نبدا ساعه نطيب باش هذيك الساعه نعيط لهم اطابل. ولهنايا الفرomاج اللي قلت لكم يتحط فيه هذوك لي بتي كويير ولا اللي نحطو فيهم الفرomاج. ولهنا كنت مدايره سوب، يبغي غير يبدا بان بتيت سوب هكا خفيفه. لا غاكلات هي مع البطاطا هذه تشرشم البنات مع العظام، ومن بعد كي تذوبي هذاك الفرomاج وتحطي فوقها. وميم طون درت لها معها تمشى مليح مع كومي سابيل لا شاركوتري هذا تاع الداند، نسيت كيفاه يقول مرتديلا جو كخوا ولا. المهم عشا خفيف ظريف. لهنا كي بدا كيما نقولوا يطيب، زيد شويه باش نعيط لهم يجيو اطابل. المهم البنات كان هذا هو العشاء تاعي اللي تقسمت معاكم نهار كامل. هذا غير نهار من النهارات اللي يفوتوا الحمد لله، كل نهار بالاخر تاعو كيما نقولوا نقسموا واش ديري فيه. لهنا البنات هذه هي صورت لكم كيفاش لهنايا تحطي حتى كي تذوب. نبداو ان شاء الله كل واحد يحط واش بغى الكميه تاعو، يقش البطاطا تاعو ويحط عليها. كان اللي يمشي يبغي ياكلها باغ اكزومبل مع الليمون، تبغي ديري الليمون هكا. مي انا قلت لكم درت سوب و اون سالاد مع لا شاركوتري الحمد لله. المهم نقول لكم تهلاو في رواحكم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم وفوتوا معايا النهار. نقول لكم تهلاو في رواحكم، الفيديو الجاي مع السلامه.